السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير حبايب قلبي. اليوم حبيت اصور لكم دانتيلات الخياطة. طبعا هواي من البنات يحبون المشتريات. انا منزلة فيديو قديم مال المشتريات بس شي قليل، بس هالمرة اشتريت لي كمية كلش هواية مثل سوق التنومة، شارع 40، محل، هسه اكتب لكم اسمه بالتعليقات ان شاء الله، انزله بصندوق الوصف. بركات الزهراء يسمونه المحل، بشارع 40 بنات، خاف تنسونه. يعني اذا وحدة موجودة يعني هنا بالبصرة وقريب عليها المكان، يصير تروح له للمحل وتاخذ الطلبية، بس اذا بعيدة لا، تراسلين الولد وتجي الطلبية للبيت. بس انا لان قريب علي وحبيت اروح للسوق همينه، فمرت علي اخذت هاي اللوازم مال خياطة. بنات، هاي العلاقة ب30,000 اخذتها من عندي. هنا تجيني علاقة مسكرة، يعني حظك نصيبك شنو اللي بيها موجود. يعني هاي كلها مال الدانتيلات شغلات، يعني خاف تقولون واسطات وهاي، لا، حظك نصيبك، يعني كل من وحظه يطيح له بالعلاقة. انا هاي الغراض اللي طاحت لي بهاي العلاقة المسكرة، هو ناشر على الانستا الصفحة مالته، اسمه محل بركات الزهراء بشارع 40 بسوق التنومة بنات، ما يتيه. واذا تحبين تدخلي له على الصفحة الانستا مالته وتراسلين الولد. هسه تقولون شغلات قديمة، شوفوا بنات، اذا توضحون يعني بالچيس هن نظيفات، بس اكو بيهن اكثرهن بدون چيس، يعني تعرفون كله تراب الجو، والمخزن هم مالتهم يعني كله تراب، فطبعا شي اكيد يتدمرن ويتغير اللون مالتهم. هنا طبعا طاح لي البصمات تقريبا 12 وحدة من هذني، 12 بصمة، ومن هاي الدستة تقريبا كل دستة بيها 6 او 5 تجيك، يعني مو شرط يحطونهم، هاي تجينا دستة كاملة. يحطون وياها بعد، يحطون دقم ويحطون سحابات، يحطون لاصقات، كل شي يحطون بيها، بس هنا ما طاح لي انا السحابات. يعني قلت لكم كل من يحظه اللي يطيح لي. انا هاي العلاقة كلش فادتني، وطبعا هواي يفيدن بنات المبتدئات اللي هسه جاي يخيطن، والله ان شاء الله يرزقهن وتعلمن ما شاء الله عليهن. فاذا تحب تاخذ لها هيك علاقة وتخليها يمها، فهواي تستفاد من عندها، حتى يعني تطلع لها ربح زين. هنا شوفوا الدانتيلات كلش حلوة ونظيفة، لأن هواي من البنات أنا يعني ماخذات قبل وراسلتهن قالوا قديمات وهاي، فأنا حبيت أتأكد من عندهن فأخذت لي علاقة. هنا شوفوا هذا التور إذا تشوفونه يعني كامل، بالعلاقة لقيت تقريبا 3 أكياس من عندي، كلش سعره مناسب همه وفايدنا. ومثل ما نقول احنا ليش ناخذ مترات، وانا والله كل ما اروح يعني للمحل اللوازم واشتري اذب لي تقريبا بال50 بال40 نوبات لل60 اوصل، نوبات يعني هيك 75,000، بس يعني هيك كله اخذ مترات، فتصير علي حساب كلش هواي. فهنا اخذت هاي العلاقة افادتني كلش هواي بنات، فاتمنى تاخذون هاي العلاقة وتفيدكم ان شاء الله. وهو الولد ان شاء الله ما يقصر، فيعني خاف تقولون كل من وحاط له هيك وانا ما حاط لي، لا، هم شنو يحطون بذيك العلاقة يحطون بهاي، فتعرفون مخزن كبير، فهم مخلين هاي العلالق يريدون يعني يفضون المخزن. هنا عندي لاصقات حراري خلولي، وبكرات هم من الدستات، تقريبا 8 دستات من البكرات لقيتهن يعني حسبتهن. هنا طبعا طلعت لي بالمية قطعة حسبتهن، بس أنا لأن ما حسبتهن قدامكم لأن الفيديو صار كلش طويل بنات. إذا وصلتوا لهنا لا تنسونا بلايك وتعليق حلو، وحبايب قلبي إن شاء الله صعدوا لي هذا الفيديو، لأن حتى شوية البنات يشوفن هذا الفيديو وعندهن مكاين ويشوفن هاي طريقة العلاقة وسهلة وبسيطة، وإن شاء الله يشترنها ويصير رزقهن حلو إن شاء الله. الله يرزق الجميع حبايبي. هنا طبعا فتح لنا باب كلش حلو ابو المحل، يعني والله العظيم هواي من البنات عندهن مكاين، فتقول شوية صعبة عندي الطلعة واشتري كله مترات، فما جاي الحق، يعني كل ما اروح اشتري مترتين ثلاثة. فهاي قلت لها العلاقة اسهل لك وتظل يمك، وشنو تحتاجينه موجود بيها ان شاء الله. ناس اخاف تقولون قديمات، بنات مو قديمات، هنا كلهن تراب، يعني تراب تعرفون، وشياسة ما مشيساتهن، فظلات هيك لونهن. تحياتي للجميع، والف تحية للمشتركين الجدد.